والله دمجته. لا برادن ما يمل والله، كانك بسينما تبارك الله. يا روح يا سيدتو، الله يسعد اياك والله. قولي قول الله لا يوفقك. شو هذا؟ يا والله نطلع بروح خالتك. ابلا يا حنش التبن. بدي هي بس اول شي نعود. تعال لا دقيقة. ليك راسه وين؟ بالطابق الثاني طلع. وربي فتت بالغلط. قاعد يهين. هلا عاطل، تعالوا بشو اسكت، تعالوا تعالوا والله مستنيكم. ليك هذا نفس الشيء.